خطوة واحدة لو عملتها مع ابنك اللي عنده توحد، أوعدك إن ابنك في خلال شهرين 3 بالكتير هيتغير بنسبة 50%. بس لو نفذت الخطوة دي وحافظت عليها. الخطوة دي مهمة جدا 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 في التعامل مع طفل التوحد، ألا وهي إن أنت لازم تتحكم وتسيطر على سلوكه وعلى تصرفاته. النهاردة هنتعلم هنعمل ده إزاي، والطريقة اللي هنستخدمها هتبقى عاملة إزاي، وفي نفس الوقت هوريكم فيديو يوضح لكم يعني إيه تحكم وسيطرة في طفل التوحد. خليكم معانا. اهلا وسهلا بيكم في حلقه جديده من كلامي اونلاين. موضوع النهارده مهم جدا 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 جدا. انا في وجهه نظري دي اهم حلقه هقدمها لتدريب طفل التوحد، لان الحلقه دي هي الاساس، هي القاعده اللي انت بتبني عليها كل حاجة بعد كده. لو انت اتعلمت الخطوة بتاعت النهاردة وعرفت ازاي تطبقها وفهمت المبدأ اللي انا عاوز اوصله لك، صدقني ابنك هيتغير يعني بسرعة لا تتخيلها وفي وقت قصير جدا جدا جدا. بس حاول تفهم الفكرة ايه والمعنى ايه والطريقة ازاي، لان فعلا لو فهمت اللي انا عاوز اقوله النهاردة بشكل جيد ابنك هيتحسن بشكل لا تتخيله. اول حاجة انا عايز اقولها لكم، امهات كتير جدا او اغلب امهات طفل التوحد تيجي تشتكي لي تقول لي ابني بيتحرك كتير، ابني بيعمل تصرفات تكراريه كتير، ابني بيسيبني ويجري في الشارع ومش عارفه اعمل معاه ايه. حاجات كتيره جدا، حاجات خطأ بيعملها طفل التوحد ومستمر عليها، ويعني يرفض ان يتركها نهائيا. اللي انا عاوز اقوله لك، لازم تفهم انت بتتعامل مع مين. يعني عشان تعرف تتعامل مع التوحد صح كويس لازم تبقى فاهم هو ايه القصه، ايه الموضوع. اغلب امهات طفل التوحد ما بتبقاش فاهمه هو ليه بيعمل كده، او ايه المقصود، او هو يعني هل في عنده مشكله هي اللي مخلياه يتصرف التصرفات دي. بكل بساطه لازم تفهم نقطه مهمه قوي، هو بيحب صفات التوحد. يعني ايه بيحبها؟ يعني بيعشقها. يعني ايه بيعشقها؟ يعني بيجد سعاده طاغيه وهو بيعمل التصرفات دي. ناخد مثال بسيط كويس. طفل توحد بيحب يتحرك كتير في البيت، وعنده حركه دايما بيحب يعملها، ان هو مثلا رايح جاي رايح جاي. ولا التاني طفل توحد عنده حركه تكراريه، بيحب يفتح ويقفل النور طول النهار، عمال يفتح ويقفل النور. ولا التالت عنده حركه تكراريه ان هو مثلا بيمسك لعبه ويقعد يلفها طول النهار. او ولا التاني بيجري بره في الشارع وهو مش عارفه تسيطره. الفكره اللي انا هقولها دي واحده تقدر تطبقها في كل حاجه، بس كل واحده فيهم هيبقى ليها يعني مدخل صغير، لكن الفكره واحده. لو فهمت الفكره دي هتعرف تتعامل معاها. هو بيحب التصرفات دي، هو يعني بيجد سعاده وهو بيعملها. يعني ايه الكلام دوت؟ يعني هو كل يوم الصبح كويس يقوم من النوم، يروح يمشي من اول الاوضه لاخر الاوضه، هو حابب يعمل كده كويس. طيب انت هتغيرها ازاي؟ لما واحد بيحب حاجه هتغيرها ازاي؟ كويس. اذا سبت ابنك يتغير لوحده كويس مش هتغير، لان هو بيحب الحركه دي. اذا انت تخيلت ان ده نتيجه مثلا زي ما بيعملوا اللي هو التدريبات الحسيه كويس، ان ده نتيجه خلل حسي وان انت هتبتدي تديله التدريبات زي ما بتعمل، مش هقول انها مش هتجيب نتيجه، لكن احنا قاعدين مع بعض كده 6 شهور سنه وربنا يسهل هتختفي 100% ولا لا. القصه هنا ادمان، هو مدمن الحركه دي. زي ايه؟ تعالى نشوفها علينا احنا. يعني كوبايه القهوه بتاعت الصبح، ناس كتيره جدا امهات بالذات كويس تصحى الصبح لازم تشرب كوبايه القهوه، لو هي ما شربتش كوبايه القهوه مزاجها يتقلب واليوم يبقى يعني صعب جدا. طيب يعني هي بتحب تشرب القهوه والقهوه اتحولت وبقت عاده، وهي بتحب العاده دي وما عندهاش استعداد انها تتنازل عن قصه انها تشرب كل يوم كوبايه القهوه. طب نفترض جدلا حصلت ظروف ما بقاش في قهوه، سافرت مكان ما فيش فيه قهوه، راحت جالها مشاكل صحيه والدكتور منعها تماما من القهوه، ايه اللي هيحصل؟ كويس. هتقعد كام يوم تعبانه، كام يوم متضايقه، كام يوم قريفه، لكن على اخر الشهر ايه اللي هيحصل؟ هتبتدي تتعود على الوضع الجديد وخلاص ما بقتش بتشرب قهوه وبطل، او زي اللي بيشرب سجاير. نفس الفكره نفس القصه، انت عاده اتعودت عليها كويس ولازم تتخلص منها بمزاجك بقى او غصب عنك. المهم ان انت لازم تتخلص من العاده دي لان العاده دي بتضرك. تعال طبق الكلام ده على طفل التوحد. هو طفل التوحد متخيل ان هو انا كل يوم هعمل الحركه دي ومحدش بيقول لي حاجه، بابا سايبني، ماما سايباني، انا كل يوم بحب اروح رايح جاي، بعمل حركه تكراريه، بعمل اللي انا عايز اعمله، الناس كلها سايبني على راحتي.
طالما ابنك على راحته فتأكد ان هو هيحب، هيعمل اللي هو بيحبه. طب ما هو حر، يعني حد قال له لا؟ حد منعه؟ حد قال له اللي انت بتعمله ده غلط؟ حد كان له رد فعل قوي واتضايق لما هو بيعمل الحركه دي؟ طب ما انت سايبه. طب انت عايز تغير ازاي؟ يعني ما هو لازم تحصل حاجه عشان تخلي طفل التوحد يسيب حاجه هو بيحبها. ايه اللي حصل؟ ولا حاجه. ماما سايباني وبابا سايبني، ما عنديش اي مشكله. بل الاكتر من كده كمان ان طفل التوحد بيحاول بقدر الامكان ان هو يطوع المحيط اللي حواليه كله في خدمته هو شخصيا، يعني يحولكم الى يعني شغالين عنده، انتوا تخدموه كويس. فبيسيطر على بابا وسيطر على ماما وسيطر حتى على اخواته، وهو المتحكم وهو المسيطر. بمعنى اخر هو عايش عيشة الملك، هو متحكم في كل حاجة، متحكم في كل شيء من أكبره لأصغره. ومفيش حد فيكم في البيت يجرؤ إن هو يقول له لأ أو يقول له اللي أنت بتعمله ده غلط. طب بالله عليك، الموقف ده أو الوضع ده أنت هتقدر تغير طفل التوحد؟ أنت هتقدر تغيره من حال إلى حال؟ الكلام ده لازم يتغير، ولازم القيادة والسيطرة تتنقل لبابا وماما. لازم تبقى انت متحكم في تصرفاته، لازم انت لازم انت اللي تديله يعمل ايه وما يعملش ايه، انت تمنعه يعمل ايه وما يعملش ايه. طب ده ازاي او عن طريق ايه؟ ناس هتقولي عن طريق العنف يا دكتور احمد، انت كل شغلك ان انت بتبقى عنيف مع الولاد والكلام ده غلط عليهم والى اخره. القصه يا سيدي الكريم هي مش قصه عنف، هي القصه ان انت تعامل ابنك بتوازن. يعني ايه بتوازن؟ يعني اي شخص في الدنيا انت بتعامله حاجه من اتنين، يا اما ان انت بتشد عليه وكويس وبتعامله معامله شديده نتيجه ان هو اخطا، يا اما ان انت الولد ده عمل حاجه كويسه فبتثني عليه وبتكافئه زي اي حد في الدنيا، زي اي طفل، زي اي شخص، زي اي حاجه في الدنيا. انت في حاجتين، هتعمل غلط الدنيا هتبقى كويسه، هتعمل حاجه كويسه اللي هكافئك والامور هتبقى كويس. فانت لازم تبقى انت المتحكم، ما تسيبش طفل التوحد يعمل اللي هو عاوزه، ما تسيبش طفل التوحد هو اللي يتحكم فيك. عمرك ما هتقدر تغيره، انت اللي لازم تتحكم فيه. تتحكم فيه ازاي؟ كويس، ان انت تمنعه. الحركه دي مش هتتعمل، الموقف ده مش هيتعمل، ومفيش هزار بالنسبه لك. بابا لما يقول حاجه الحاجه دي هتتنفذ. يعني مثلا خدها في حاجه بسيطه جدا كويس، يعني طفل توحد بيتحرك كتير في البيت، رايح جاي رايح جاي رايح جاي. انا ما عنديش حد في البيت هيعمل الحركه دي، ماشي؟ الحركه دي مش هتتعمل، وكل مره هتعملها هتشوف مني ما لا يرضيك، هتضايق منك جامد جدا وهغضب فيك جامد جدا وهجبرك ان انت تنفذ اللي انا عاوزه، شئت ام ابيت. طيب التزم، تقلب 180 درجه، حب وحنيه ودلع ويعني وتعمل له وتعامله معامله الملوك، تعامله معامله يعني لو بنت معامله الاميرات، طلباتك اوامر يعني، واللي هو عاوزه هيتعمل له. لازم يفهم ان هو تبعي مش بابا اللي تبعه. يعني الولد تبع بابا وتبع ماما، ماشي، تابع ليهم، مش بابا وماما هم اللي تابعين ليه. لازم تبقى فاهم دي كويس قوي، ولازم تبتدي تسيطر على تصرفات وايه اللي يتعمل وايه اللي ما يتعملش. ام تانية بتكلمني تقول لي انا عندي مشكله كبيره، ابني بيسيبني في الشارع وبيجري. طب السؤال اللي هساله لها، طب ومين سابه يجري؟ يعني انت سايباه ليه؟ كويس، هتمشي معايا، هتمشي جنبي. واذا حاولت ان انت تعمل اللي هي الحركات بتاعت التوحد، تبتدي يعيط وتبتدي يرمي نفسه في الارض، طب خلاص ادينا مروحين، مفيش خروجه. هو انت هتخرج معايا هتتصرف التصرفات دي؟ طب ايه رايك بقى عشان اللي انت عملته ده ما انتش خارج؟ وانتوا راجعين في البيت كمان لو عنده اخواته كويس، الاخوات اللي كانوا ملتزمين هياخدوا ايس كريم، انت مش واخد ايس كريم، انت اتصرفت بشكل غلط. حاسبه زي ما بتحاسب اي طفل، تحكم فيه زي ما بتتحكم في اي طفل، عاقبه زي ما بتعاقب اي طفل، كافئه زي ما بتكافئ اي طفل كويس. هو فاهمك. انتوا ليه دايما بتتعاملوا مع طفل التوحد ان هو غبي وما بيفهمش؟ طفل التوحد لا هو غبي ولا هو ما بيفهمش، الطفل ذكي جدا، فاهم انت بتعمل ايه. وانت شوف جرب معاه تعمل القصه دي، بس لما تعملها ما تعملهاش كل حاجه، يعني خدها بالتدريج. يعني خد مثلا حاجه مضايقاك فيه تخلص منها، خد اللي بعدها تخلص منها، خد اللي بعدها تخلص منها، هتلاقي الامور معاك مشيت في الاخر في شهرين ماكسيمم 3 شهور انت قدرت تسيطر على اغلب السلوكيات السيئه في طفل التوحد، وبقيت انت اللي متحكم فيه. بقى ليك هيبه زي هيبه الاب بتاعت زمان. كان في قصه لطيفه عايز احكيها لكم كويس. واحنا صغيرين في المدرسه كان في مدرس لغه عربيه، المدرس دوت كان شديد جدا مع الطلبه، ورغم ذلك الطلبه كانت بتحبه جدا، واكيد كلكم مريتوا بالاستاذ اللي زي ده بالظبط. طب هو ازاي شديد
وازاي بيحبوه؟ لان المدرس ده كان شاطر قوي انه يعرف امتى يستخدم الشدة وامتى يستخدم اللين. ده له وقت وده له وقت، بمعنى ان الشدة فقط غلط واللين والدلع فقط غلط. لازم توازن بالاتنين. لازم يوصل ان طفل التوحد بيحبك وفي نفس الوقت بيحترمك وعامل لك هيبة وبيسمع كلامك. ساعتها لما تيجي تحاول تغير فيه اي حاجة للاحسن، الولد مش هيقول لك لا. لكن دلوقتي ده هو عايش ملك، كل اللي عاوزه بيعمله ومسيطر عليه، على بابا وعلى ماما. هتغيريه ازاي؟ ازاي؟ مش هتقدري. وبعدين تقولي طفل التوحد بقاله سنه بيتدرب ومفيش نتيجه او النتائج ضعيفه. النتائج ضعيفه ليه؟ لان انت سايبه حر، ومعنى ان هو حر هيعمل اللي هو عاوزه. فرجاء بقدر الامكان لازم نتعلم يبقى لنا هيبه. الحاجه اللي ماما تقولها هيتنفذ، الحاجات الغلط مش هتعملها. ودايما تحط له خطوط حمراء. انا هعيد الجمله دي لاهميتها. دايما تحط لطفل التوحد خطوط حمراء ما يعديهاش، لانه لو عداها العواقب سيئه جدا. والعكس صحيح. لازم يبقى فاهم كويس قوي ان طريق حياته الجميله المرفهه المنعمه اللي طلباته بتتنفذ بتيجي من تنفيذه المطلوب، وان ما نفذش يتحمل اللي هيحصل فيه. مفيش هزار، لازم تتعامل معاه بهذا المنطلق. دلوقتي انا هوريكم فيديو انا في وجهة نظري من اجمل واعظم الفيديوهات اللي انا شفتها بتشرح يعني ايه ان انت تتحكم في طفل التوحد. الفيديو ده ببساطة عبارة عن اب وام، كويس؟ ولد توحد عنده تقريبا 10 سنين على ما اظن، كويس؟ والولد ده بيتعامل مع ماما وبيتعامل مع ماما في نفس اللحظة. شوف الولد عمل ايه مع ماما اللي بتحبه وحنينه معاه وبتدلعه، وشوف عمل ايه مع بابا اللي بابا بيعامله انه صارم معاه في التعامل وبيعامله بشده. شوف طفل التوحد هنا عمل ايه وهنا عمل ايه. ارجوكوا شوفوا الفيديو ده لغايه الاخر. صدقوني اللي هيشوف الفيديو ده ويشوف الفرق ما بين طفل التوحد في الحاله دي والحاله دي هيصدق فعلا ان انت تقدر تغير طفل التوحد للاحسن. مشاهده ممتعه وان شاء الله تستمتعوا بالفيديو. بس اوعوا تنسوا نعمل سبسكرايب للقناه بتاعتنا. اشكركم واشوفكم في حلقه جديده من كلامي اونلاين. Come on, let's go. Brittany! Just record this for me. It's already going. I'm gonna try to stay over on this side when I go over, okay? Okay. Come on, Chris, let's go. It's time to get up. Chris, you need to stop. Cool it. Get up now. Hey, come on, you're sorry.